السلام عليكم. هذا فيديو رقم 4 من هذه السلسلة Newtonian Gravitational Force، وعنوان الفيديو Two Body Problem. هذا الفيديو الرابع سيكون باللغة العربية، أو لنقل مخلوط بين العربية والإنجليزية. بشكل عام الفيديوهات في هذا القناة بعضها باللغة العربية بعضها باللغة الإنجليزية، إذا كانت الفكرة تتطلب فهم عالي ودقيق فأفضل أن أستخدم اللغة العربية المخلوطة باللغة الإنجليزية. أما إذا كان الفيديو يعني مور تكنيكال ويتكلم عن بعض المهارات السكيلز المطلوبة لحل بعض المسائل، فيمكن استخدام اللغة الإنجليزية. بشكل عام راح يكون إذن هو ميكس بين اللغتين. لنبدأ هذا الفيديو. ما المقصود بتو بودي بروبلم؟ طبعا قانون الجاذبية بشكل عام معروف عند الجميع. إذا عندنا جسمين ماس 1 ماس 2، فراح تكون في عندنا قوتين على كل جسم عليه قوة. فماس نمبر 1 مثلا في عليها فورس 1، ماس نمبر 2 عليها فورس نمبر 2. القوتين طبعا متساويات في المقدار متعاكسات في الاتجاه، ومقدارهم يساوي حسب قانون الجاذبية العام لنيوتن يساوي ثابت نسميه G Universal Gravitational Constant في حاصل ضرب الكتلتين تقسيم المسافة تربيع. هذا المقدار. وأما بالنسبة للاتجاه فهي قوة Attractive Force، إذن هي قوة تجاذب. النقطة المهمة الآن هنا أنه للجميع أن ينتبه أنه هذا القانون بشكله هذا المشهور هو في الأصل صالح فقط في حالة إذا كانت الأجسام صغيرة الحجم. من ناحية مثالية أنها point masses، من ناحية أكثر يعني عملية أنه المهم أن يكون السايز أو حجم الأجسام هذه صغير جدا مقارنة بالمسافة r. إذن هو قانون يجب أن ننتبه إلى أنه فقط صحيح في حالة البوينت ماسز. أما إذا كان عندنا كتل كبيرة ضخمة الحجم، فهنا يجب أن ننتبه، لكل حالة لها إجابة مختلفة. إذا بتراجعوا الفيديوهين السابقات بهذه السلسلة تكلمنا عن جسمين مختلفات ووجدنا ما هو الجواب لجرافيتيشنال فورس. بشكل عام الجواب يعتمد على شكل الجسم، على حجمه، على كثافة المادة في داخله، وهكذا. طيب الآن ما المقصود بتو بودي بروبلم؟ نتخيل انه في عندنا كتلتين ماس 1 ماس 2 موجودات في الفضاء. ماس نمبر 1 هي باللون الأحمر، كرة باللون الأحمر تبعد عن الأوريجين مسافة معينة، نعرف position vector لماس نمبر 1 نسميه R1. So R1 is a vector. It's called the position vector for mass 1. الآن الكتلة الثانية ماس نمبر 2 اللي هي باللون الأصفر موجودة في مكان آخر تبعد مسافة، ونعرف أيضا position vector اسمه R2. طبعا الذي يهمنا الآن في القانون هو الفكتور الأحمر الذي يصل من M1 إلى M2، وهذا كما شرحنا أو كما هو سهل أن نكتشف، هذا الفكتور الأحمر هو عبارة عن R2 فكتور minus R1 فكتور. الآن بالنسبة للقوة مثلا نأخذ F2 القوة المؤثرة على الجسم الثاني على M2. إذن هي حسب قانون الجاذبية عبارة عن constant G mass number 1 mass number 2 divided by distance بين الجسمين تكعيب مضروب في الفكتور R2 minus R1 وفي أن إشارة سالب minus. هذا التعبير يعطينا المقدار والاتجاه للقوة. طبعا هذه القوة تساوي mass number 2 في الأكسلريشن للجسم الثاني أي مشتقة الثانية ل R2 فكتور. لأن من هذه النتيجة نستنتج شيء مهم، وهو أنه الأكسلريشن للجسم الثاني سيعتمد على مكان وجود الجسم الأول على R1. إذن هي زي ما تلاحظوا المعادلة تحوي في داخلها R1 و R2 مع بعض، وبالتالي لا نستطيع أن نفصل الجسمين عن بعضهم البعض. فمثلا الجسم الثاني عندما يتحرك ويكون في مكان ما فإنه يتأثر بمكان وجود الجسم الآخر M1، وبالتالي أصبح الجسمين يؤثروا على بعضهم البعض بطريقة ليس من السهل فصل هذين المتجهين عن بعضهم البعض.
كذلك بالنسبة ل F1 القوة المؤثرة على ماس نمبر 1 هي مجرد ماينس F2، إذا هي معاكسة ل F2 في الاتجاه، مساوي له في المقدار. فأيضا نفس المشكلة، ماس نمبر 1 عندما يتحرك نتيجة تأثير هذه القوة، فإن هذه القوة ستعتمد أيضا على مكان وجود ماس نمبر 2. وبالتالي كما هنا واضح إذن إنه الإيكويشنز they are not separated الفاريبلز اللي هم R1 و R2 they are not separated. وبالتالي هذه تسمى two body problem. واضح أن المسألة ليست سهلة إذن أصبحت، لأن التو فاريبلز R1 و R2 الذين إحنا نريد أن نتعرف عليهم حتى نعرف كيف يتحرك الجسم الأول والثاني، لابد من حل هذه المعادلات، ولأنهم مخلوطين هذول التو فاريبلز مع بعض في نفس المعادلات تصبح المعادلات صعبة. لكن هناك طريقة لحل مثل هذه المسألة، وتسمى هذه الطريقة أن سنحول هذه المسألة من two body problem إلى one body problem. هلا one body problem is easy، يعني راح يكون فقط هناك variable واحد في المعادلة، بس كيف ممكن إذا أن نحول two body problem إلى one body problem؟ المسألة تبدأ من ما يلي. أول شيء ننتبه إلى أنه في القانون نفسه، في قانون الجاذبية، الاعتماد هو ليس على R1 ولا R2، هو على الفرق بينهم، هو R2 minus R1 اللي هو يعني على الفكتور اللي لونه أحمر. وبالتالي قوة الجاذبية تعتمد على هذا المتجه. سنعرف هذا المتجه الأحمر بأنه اسمه R، وهو يساوي R2 minus R1. الآن إذا بدل ما نستخدم R2 R1 رح نعيد الآن ونعوض في الفورسز بهذا الفاريبل الجديد أو هذا الفكتور الأحمر. ستصبح المعادلات بالشكل التالي. إذا أصبحت الآن F2 القوة على ماس نمبر 2 تساوي ماس نمبر 2 times acceleration نمبر 2، هذا قانون نيوتن الثاني، ويساوي القوة. والقوة الآن إذا ترجعوا الآن وتعوضوا مكان أو نستخدم الفكتور R الآن في المعادلة، ستصبح القوة تكتب بهذا الشكل، هي minus G M1 M2 over R cube في R فكتور. بالنسبة للجسم الأول F1 هي تساوي الكتلة ماس 1 في الأكسلريشن نمبر 1، وهي تساوي الفورس هي minus الفورس الأولى، إذن هي أصبحت تعكس الإشارة وتصير بلس ساين. والآن ننتبه أنه أصبحت الفورس مكتوبة بطريقة أسهل، إذن باستخدام فكتور مقدارا واتجاها اللي هو المتجه R فكتور. طبعا لم تحل المشكلة، لأنه ما يزال عندنا acceleration نمبر 1 و acceleration نمبر 2، في عنا جسمين مختلفات. سنقوم الآن بشغلة بسيطة في الرياضيات، سرجع تتابعوني. هذه مرة أخرى كتبت المعادلة، طلع الجسم الثاني ماس نمبر 2 في الاكسلريشن نمبر 2 تساوي الفورس المؤثرة عليه، والمعادلة الأخرى ماس نمبر 1 في الاكسلريشن نمبر 1 تساوي الفورس المؤثرة على الجسم الأول. وتلاحظوا أن القوتين متساويات في المقدار متعكسات في الاتجاه. الآن سنأخذ المعادلة الأولى ونضربها في ماس نمبر 1، والمعادلة الثانية سأضربها في ماس نمبر 2، وبعد ذلك سأطرح المعادلتين من بعض. رياضيات بسيطة سنستنتج ما يلي. في عنا الآن في السطر الأول هذا ما سيخرج معنا، وسنحصل ماس 1 ماس 2 مضروب في الفرق بين التسارعين يساوي ماينس حاصل جمع التو ماسز في بقية الترم. الآن ماس 1 زائد ماس 2 تطلع في السايد اليمين، راح نقسمه ونحوله على الليفت سايد، ونحصل الآن على المعادلة اللي هي في السطر الثاني. المعادلة المشهورة بتقول ماس نمبر 1 في ماس نمبر 2 تقسيم مجموع الكتلتين ضرب التسارع الثاني ناقص التسارع الأول يساوي الفورس. قبل ما نكمل هذا الترم اللي هو الموجود في بداية المعادلة، ماس نمبر 1 ضرب ماس نمبر 2 على تقسيم مجموع الكتلتين، مشهور هذا الترم ويسمى reduced mass، وبنعطيه رمز اللي هو الرمز الحرف اليوناني ميو. That's a Greek letter. الآن عندنا acceleration number 2 minus acceleration number 1، لكن نحن نعرف أن acceleration هو second derivative of the position vector بالنسبة طبعا الاشتقاق بالنسبة للزمن. إذن A2 minus A1 هو عبارة عن second derivative with respect to time to vector number 2 minus position vector number 1 واللي هو R vector R. إذن هذا الترم اللي هو acceleration number 2 minus acceleration number 1 هو في النهاية عبارة عن second derivative للposition vector R. Now نعيد كتابة هذا
النتيجة في الإكويشن السابقة ونحصل على النتيجة النهائية الموجودة عندنا الآن، تقول أن الريديوست mass في الأكسلريشن of R بمعنى second derivative of R with respect to time تساوي قوة الجاذبية. الآن لاحظوا هذه النتيجة مهمة جدا، لأن هنا اختفت R1 position vector R1 واختفى position vector R2 وبقي فقط one position vector اللي هو vector R، وأصبحت هذه المسألة تسمى الآن one body problem، عبارة عن مسألة كأنه الآن يعني تخيل الآن فيزيائيا ما معنى هذه النتيجة. الآن ننسى كأننا في هذه المرحلة R1 و R2 ونتعامل مع كتلة جديدة، مع ماس ثالثة. الماس الجديدة هي الريديوس ماس. نتخيل أنه في عندنا جسم الآن له ماس هي تساوي الريديوس ماس، وهذا الجسم موجود له بوزيشن فيكتور اسمه R، وبالتالي هذا الجسم يتحرك الآن حسب قانون الجاذبية. هذه one body problem، لم يعد هناك جسمين، فقط جسم واحد. نقوم الآن بأخذ هذه المعادلة قانون الجاذبية مع تسارع الجسم ونحل هذه المعادلة، وبالتالي نستطيع أن نحسب الآن R as a function of time، بمعنى الآن نستطيع أن نعرف كيف يتحرك هذا الجسم في الفضاء، وبالتالي نعرف بالضبط المسار الذي يتحرك عليه. بالتالي الآن حلينا المعادلة احنا ووجدنا position vector R as a function of time. طبعا ممكن الواحد يسأل، ولكن الأصل هي المسألة في عنا two masses، mass 1 و mass 2، وكل واحدة في لها position vector R1 الأولى والثانية لها position vector R2. ففي النهاية المسألة هي إنه ما هي R1 وما هي R2. لذلك احنا لم ننهي أيضا المسألة لحد الآن. الآن الخطوة الأخيرة حتى نحل هذه المسألة بشكلها الكامل، نرجع إلى الجسمين، نضع الجسمين مرة ثانية ماس 1 وماس 2. الآن في عندنا مفهوم مهم جدا يسمى السنتر اوف ماس. السنتر اوف ماس طبعا هنا في هذا المثال في عندنا كتلتين M1 و M2، وإذا طلعوا على الخط الواصل بينهم في منطقة، في نقطة على هذا الخط الواصل بينهم تسمى السنتر اوف ماس. وهذا السنتر اوف ماس هي عبارة عن نقطة في الفضاء موجودة على هذا الخط، طبعا بتكون قريبة على الجسم الأثقل، ولها تعريفها موجود الآن هنا في السطر الأول. R center of mass, so this is the location of the center of mass, equal mass number 1 times position vector 1 plus M2 R2 divided by mass 1 plus mass 2. هذا بيعطينا مكان السنتر اوف ماس. طبعا ما هي أهمية السنتر اوف ماس؟ الآن في هذه المسألة، في هذا السيستم في عندنا جسمين يؤثروا على بعضهم البعض بقوتين متساويات في المقدار متعاكسات في الاتجاه، وبالتالي التوتال فورس، اوكي، القوة الكلية اللي بتأثر على السيستم تساوي 0، لأن القوتين راح يلغوا بعضهم البعض. بناء عليه نعرف بأن السنتر اوف ماس في هذه الحالة لن تتسارع. So the R center of mass, location of the center of mass will not accelerate. ليه؟ لأن مجموع القوتين يلغوا بعضهم البعض، مجموع القوتين يساوي 0، وبالتالي السنتر اوف ماس does not accelerate. الآن راح نقوم بعملية بسيطة، بشيء بسيط حتى أيضا نسهل المسألة. بدل ما أستخدم هذا الكوردينيت سيستم اللي أنتم شايفينه، I will move the origin، راح أحرك الكوردينيت سيستم بحيث تكون الأوريجين في مكان السنتر اوف ماس. إذن I will move the coordinate system بحيث تصبح الأوريجين هي في مكان السنتر اوف ماس. طبعا هذا يجوز. لماذا؟ لأن السنتر اوف ماس does not accelerate. إذن في الإحداثيات الجديدة فهذا يكون النظام أيضا inertial frame of reference. فالسنتر اوف ماس في هذا المثال تمثل frame of reference which is inertial. إن شاء الله راح نشرح في فيديو آخر شو معنى inertial frames of reference. لكن هي الفكرة الآن ما دام السنتر اوف ماس does not accelerate، إذا نستطيع الآن أن نحرك الكوردينيت سيستم ليصبح الأوريجين في مكان السنتر اوف ماس. طبعا هذا للتسهيل، يمكن أن نبقي الأمور زي ما هي في هذا الشكل، ولكن أنا سأحاول الآن أن أحرك الكوردينيت سيستم. وبالتالي لاحظوا الآن هنا هذا الكوردينيت سيستم الجديد أصبحت الأوريجين هي مكان السنتر اوف ماس. بناء عليه أصبحت R سنتر اوف ماس تساوي 0، لأنه هو موقع السنتر اوف ماس هو الأوريجين. إذن الآن حصلنا على معادلة مهمة بتقول
انه ماس نمبر 1 في البوزيشن فيكتور 1 بلس ماس 2 في بوزيشن فيكتور R2 equal to 0. اصبحت عندي علاقة الان بين R1 و R2. واحنا اصلا نعرف انه R2 minus R1 هو البوزيشن فيكتور R. بالتالي الان نستطيع ان نحل هذول المعادلتين ونكتب R1 و R2 بدلالة R. رياضيات بسيطة نستنتج ما يلي: ان R1 فيكتور هو عبارة عن ماينس، عبارة عن مجموعة تيرم بيعتمد على الماسز M2 تقسيم ماس 1 بلس ماس 2 في البوزيشن فيكتور R. واما R2 فهي بلس ساين تيرمز اخرى بتعتمد على الماسز M1 over M1 بلس M2 في البوزيشن فيكتور R. وانتهينا. ماذا تعني هذه النتيجة؟ تعني انه بعد ان حصلنا على معادلة لون بادي بروبلم تعتمد على R فقط نقوم بحلها، وبالتالي نحصل على R كفانكشن اوف تايم. بالتالي نعرف كيف تتحرك R. الآن إذا عرفنا R كيف تتغير مع الزمن أصبحت R1 و R2 بسهولة يمكن معرفتهم، وبالتالي نعرف كيف يتحرك حقيقة الجسم الأول والجسم الثاني. لاحظوا أنه حسب هذه العلاقة R1 و R2 في إشارة ماينس بينهم. لاحظوا أنه R2 هي باتجاه R، وأما R1 هي معاكسة لR. إذا هذه ببساطة مع تركيز شوية على الماث والرياضيات استطعنا أن نحل مسألة 2 body problem وأن نحولها إلى 1 body problem. سأحاول أوضح نفس الفكرة بس من خلال بعض الأمثلة. خلينا نأخذ الحالة الخاصة المهمة التالية. لنفترض أن هذا السيستم ماس نمبر 1 ضخمة جدا بينما ماس نمبر 2 صغيرة، وهذا يمكن أن نطبقه مثلا على حالة الشمس مع الأرض، فكتلة الشمس ضخمة جدا مقارنة بكتلة الأرض. أو ممكن أن نطبقه مثلا على الأرض جسم ضخم ومثلا جسم صغير يسقط قريب من سطح الأرض. إذن في هذه الحالة تكون كتلة الأرض هي الضخمة والجسم الثاني هو الصغير جدا. بغض النظر عن هذه الأمثلة، المهم أنه إذا أخذنا هذه الحالة الخاصة ماس نمبر 1 ضخمة جدا مقارنة بماس نمبر 2، نستطيع الآن أن نحاول أن نحسب ما هي الريديوس ماس. الريديوس ماس حسب التعريف قلنا ماس 1 ماس 2 تقسيم ماس 1 بلس ماس 2. ولكن إذا كانت ماس 2 صغيرة جدا جدا ففي المقام نستطيع أن نهملها، ويصبح الآن الريديوس ماس تقريبا هي M2. إذا أصبحت الريديوس ماس هي عبارة عن الجسم الصغير، ولذلك هي أصلا تسمى ريديوس ماس. إذا ريديوس ماس أصبح تقريبا هي الجسم الصغير الخفيف. الآن ماذا يحدث ل R1 و R2؟ لاحظوا الآن في التعويض إذا عوضنا في هذا بأنه ماس نمبر 2 صغيرة جدا تصبح R2 الجسم الثاني البوزيشن فيكتور تقريبا هو R. إذا R هي أصبحت تعبر بشكل شبه كامل عن البوزيشن فيكتور R2. وأما R1 فتصبح صغيرة جدا جدا بحيث أنه ممكن نهملها. يعني بمعنى آخر أنه في حالة ما كان الجسم الأول ضخم جدا والجسم الثاني صغير جدا يصبح كأنه حركة الجسم الضخم مهملة معدومة. ممكن أن نتخيل أن هذا الجسم واقف في مكانه لأنه R1 صغيرة جدا جدا، وتصبح ما يهمنا أصبح فقط الجسم الثاني اللي هو الريديوس ماس تساوي exactly أو لحد كبير ماس نمبر 2. إذا تبسط هذه المسألة. يعني مثلا في حالة الأرض والشمس مثلا نأخذ هذا المثال، كتلة الشمس ضخمة جدا مقارنة بكتلة الأرض. لاحظوا أن كتلة الأرض تقسيم كتلة الشمس هذا الريشيو حوالي 3 بالمليون 10 قوة ناقص 6، وبالتالي كتلة الأرض مهملة جدا. إذا بناء عليه الريديوست ماس لهذا النظام المكون من الأرض والشمس فقط، الأرض والشمس 2 body problem تقريبا هو كتلة الأرض. ويصبح R البوزيشن فيكتور R هو تقريبا هو البوزيشن فيكتور تاع الأرض، واللي هو احنا نعرف إذا تخيلنا أن الأرض تدور حول الشمس في مسار، طبعا هو ليس دائري ولكن نفترض أنه تقريبا دائري معروف نصف قطره، فتقريبا إذا R فيكتور والبوزيشن فيكتور للأرض هو نفس الجواب هذا الرقم. بينما بالنسبة للشمس يصبح البوزيشن فيكتور ماله صغير جدا جدا لدرجة أنه يمكن أن نهمل حركة الشمس. لاحظوا أنه R بوزيشن فيكتور للشمس طلع تقريبا حوالي 450 كيلومتر.
وهذا أصلا أصغر بكثير من الراديوس أوف ذا سن، يعني نصف قطر الشمس أصلا أضخم من هذا الكلام، وبالتالي لدرجة كبيرة من الدقة نستطيع أن نهمل حركة الشمس مع الأرض ونعتبر الشمس واقفة does not move، وأن الأرض هي فقط التي تتحرك، وبالتالي تصبح التو بادي بروبلم سهلة أصلا في هذه الحالة الخاصة. طبعا هذا لا يصلح دائما. مثلا إذا أخذنا مثال آخر ما يسمى بالباينري ستارز. الباينري ستارز هم عبارة عن سيستم مكون من 2 ستارز وبيدوروا حول بعضهم البعض. الآن بما أنهم 2 ستارز ممكن تكون الكتل متقاربة من بعضهم البعض. لنأخذ الحالة الخاصة إنه نتخيل إنه في عندنا باينري ستارز ويكونوا التو ماسز تقريبا they are equal. في هذه الحالة إذا نحاول نحسب الريديوس ماس تطلع تقريبا هي نصف m over 2. طبعا الكتلتين تقريبا متساويات، فإذا بتساوي الماس لأي واحد منهم تقسيم 2، إذا نصف الكتلة. وبالتالي الآن لو جينا نحسب الآن R1 و R2 راح نكتشف أنه R1 و R2 تقريبا كمقادير هي نصف R. إذا لا نستطيع الآن هنا أن نعتبر أحد الجسمين واقف، لكن يجب أن نتعامل مع الجسمين أنهم اثنين بيتحركوا، ونلاحظ أنه R1 و R2 يتحركوا في مدارات وفي مسارات، بحيث أنه R2 تقريبا تساوي نصف المدار أو نصف البوزيشن فيكتور R، وكذلك بالنسبة ل R1. بهذه الطريقة نتعامل مع systems of 2 particles بالنسبة للجاذبية، وهذه الطريقة التي من خلالها نحاول أن نسهل المسألة من 2 body problem إلى 1 body problem. شكرا للمتابعة، وإذا في أي ملاحظات الرجاء ترك هذه الملاحظات. شكرا.